قبل ما نتكلم في موضوعنا، عايزة أقولك إنه لو الشخص ده بيتعامل معاكي على إنك مضمونة وإنك محطوطة في جيبه الصغير، مفيش حاجة وصلته لكده غير تصرفات. عشان كده أنا هقولك على كل التصرفات الغلط اللي انتي عملتيها واللي لازم تعملي عكسها تماما، وتفهمي انتي ليه بتعملي عكسها عشان يرجع يهتم بيكي زي الأول، أو إنك تعرفي الحقيقة اللي ممكن تكوني مش واخدة بالك منها. أول غلطة انتي وقعتي فيها انك خليتيه هو الأولوية الأولى والأخيرة، بقيتي بتحطيه هو أهم من نفسك. لو هو مثلا عاوز حاجة أو في حاجة بتعمليها له، هو أولا. لو انتي في حاجات كانت وراكي هتعمليها لنفسك أو أي حاجة تانية في الدنيا، وجت حاجة هو المفروض عاوزها، يبقى هو أولا. حسستيه وعرفتيه وأكدتيله ان انتي دايما هتكوني موجودة وهتعملي اي حاجة عشان ترضيه مهما حصل، حتى لو كان هو ما بيعملش 1% من اللي انتي بتعمليه. وبالتالي طبعا حاسس انك مضمونة، وحطك في جيبه الصغير، وعرف ان هو حتى لو زعلك وضايقك وخنقك واهملك هتفضلي تعملي نفس اللي انتي بتعمليه. فليه بقى يتعب نفسه اصلا؟ وفي الحالة دي الفعل اللي انتي المفروض تعمليه انك تقلبي المثلث على راسه. يعني هو لو كان على قمة المثلث ده وهو الأولوية الأولى والأخيرة في حياتك، الأولوية دلوقتي هتبقى ليكي انتي، وهو آخر أولوية ليكي. يعني انتي أولا فكري في نفسك وفي مصلحتك وفي احتياجاتك، وبعدين يجي هو. تاني حاجة، ان انتي طبعا اكيد مرة او اتنين وتلاتة ويمكن مليون، وكل شوية تقوليله انا مقدرش اعيش من غيرك، انت احلى حاجة في حياتي، انت اهم حاجة في حياتي، انت النفس اللي انا بتنفسه، انت الاكسجين، انت الفرح. فبيحس انه خلاص، يعني انا الانسانة دي ما تقدرش تعيش من غيري، فانا لو عملت ايه حتى لو حاجات رخمة جدا وسخيفة هتفضل برضه مستحملاني، وهتفضل تيجي على نفسها عشان خاطري. فاللي انا عاوزاه منك ان انتي لازم تفكري انك انتي ما اتولدتيش لقيتي نفسك عايشة مع الشخص ده. اكيد انتي كنتي عايشة قبله، كنتي انسانة عادية، كنتي بتفرحي وبتعيطي، وكنتي بتاخدي قرارات حياتك بنفسك، بتنجحي مرة وبتفشلي مرتين. يعني كنتي عايشة، مش اللي هو ما اقدرش اعيش من غيرك، لا انتي تقدري. الحقيقة انك تقدري لو اقنعتي نفسك بده وفهمتي ده، مش بس هتبقى ليكي قيمة ويتعملك حساب، انتي كمان هتستريحي من حمل كبير جدا انتي محملاه على نفسك. هو ان حياتك ملهاش وجود من غيره، الشخص ده. الحقيقة انه حياتك ممكن يبقى ليها غير هذا الشخص. انا مش بقولك سيبيه، بس بقولك لازم تعترفي بالحقيقة انك انتي كنتي انسانة وكنتي عايشة قبل الشخص ده، ولازم تتقبلي فكرة انك ممكن تعيشي من غيره. ولو هو بقى وصلت له الرسالة دي هيهتم بيكي اكتر من الاول. لكن لو وصلت له رسالة ان انتي ما تقدريش تعيشي من غيره وان هو الاكسجين، هيعمل فيكي اللي هو عايزه وهيهملك وهيعتبرك حق مكتسب، وكل حاجة بتعمليها هو حق مكتسب، لانك كده كده مش هتقدري تروحي في اي حتة. اما بقى تالت غلطة عملتيها، خليتي الانسان ده يقتنع انك انتي مفيش حاجة في حياتك غيره، وان هو مهما عمل فيكي مش هتعملي اي حاجة، انك انتي مسلطة كل اهتمامك 24 ساعة عليه، مراقبة رايح فين، جاي منين، اكل، شرب، كلم مين، مين كلمه، اي حاجة انتي عايزة تعرفيها. عايزة ان هو ما يقضيش وقت الا معاكي انتي وبس. وبالتالي هو عارف وواعي ان انتي ما عندكيش صحاب وما عندكيش اي حاجة تعمليها غير الحاجات الاساسية والمعتادة في حياتك اللي انتي كده كده هتعمليها، زائد هو. فهو في دماغه ان انا لازم اهرب، لازم اهرب منها شوية، هي مش هتديني وقت ابدا لنفسي، مش هتديني مساحتي، فلازم انا اخترع اي حاجة وانظم كمان خطط من غير ما اقولها، وما اعملش حسابي اصلا ان انا اقعد معاها ولا اديها وقت ولا اهتمام ولا اي حاجة خالص، لان هي كده كده اصلا وقت ما عاوزة هلاقيها. انا الناس اللي المفروض اهتم بيهم واعمل معاهم خطط وابقى اروح اقابلهم هم الناس الغريبة
او صحابي، لكن هي كده كده موجودة. لو انا جيت كده اخر لحظة قلت لها يلا نخرج، يلا نعمل كذا، هلاقيها موجودة، هتلبس وهتيجي طبعا. الكلام اللي انا بقوله ده مش بس للواحدة قبل ما ترتبط، ولا قبل ما تتخطب، ولا للخطوبة، لا، الكلام ده للمتجوزين كمان. الكلام ده ينطبق على جميع العلاقات حرفيا. اي واحدة في الدنيا مهما كان ايه وضعها وعلاقتها بالشخص ده، حتى لو خطيبك وحاسس ان انتي ما عندكيش حاجة تانية في حياتك غيره، عمره ما هيعملك حساب او يفكر ان هو يقولك قبلها، لانه عارف ان هو في اي وقت هيقولك يلا بينا، يلا. وهو عارف انه في اي وقت هيقولك يلا نخرج. يبقى خلاص، حتى لو انتي عندك اصحابك، عندك اهلك، اي حاجة، هتروحي مكنسلة كل ده ورايحة معاه. لكن لو عارف ان انتي بتحترمي قوي ان انتي مع اهلك او اصحابك، او عندك حاجة معينة كنتي هتعمليها، فما ينفعش تتكنسل كده. هيبقى عايز يقولك دايما قبلها احنا يوم كذا هنخرج، يوم كذا هنروح في المكان الفلاني. لكن لو هو عارف ومتأكد ان انتي موراكيش غير طبيخ وهو وشغل البيت، او انتوا مثلا مخطوبين ما عندكيش صحاب خالص، هو حياتك كلها، يبقى ساعتها ما تلوميش غير نفسك. عاوزة منك بقى انك تعملي عكس اللي انتي بتعمليه ده كله، انك تطلقي سراحه. سيبيه يروح مكان ما يروح، يعمل اللي هو عايزه، ما تسأليهوش اي اسئلة ولا تحققي معاه. طبعا انا عارفة ان انتي اول حاجة هتيجي في دماغك دلوقتي انتي بتقوليلي اسيبه على راحته عشان يروح يكلم بنات تانيين ويتعرف على مش عارفة مين او واحدة تانية تاخده مني. يا سلام، ازاي بقى؟ انا عارفة كل ده، بس انتي خليكي معايا للاخر وافهمي كل اللي احنا بنعمله وايه اللي عايزين نوصله من وراه، من الاستراتيجية اللي احنا ماشيين بيها. ايه اللي هيحصل في الاخر؟ خليه يروح يعمل اللي هو عايزه، وصدقيني في الاول والاخر انتي هتكوني الكسبانة. وهعرفك ازاي. انتي كده كده مش هتقدري تراقبيه 24 ساعة، فهو لو عايز يعمل اي حاجة، حتى لو هو معرفك كل حاجة او وهمك انك عارفة كل حاجة، لو هو انسان فعلا من جواه عايز يعمل حاجة هيعملها، سواء راقبتيه او ما راقبتيهوش. فسيبيه بقى يعمل اللي هو عايزه، يروح يقابل صحابه، يخرج. المهم انك انتي تحسسيه وتوصلي له احساس واحد بس، ان انتي خلاص ما بقاش فارق معاكي، تعرفي هو رايح فين وجاي منين. وده طبعا هيكون لفترة محددة، وهقولك تعملي ايه بعد كده. لما هتبتدي تغيري معاملتك ويظهر بقى طبعا الجو التاني اللي انتي عاملاه ده، هو هيبتدي ياخد باله من التغيير، واحتمال تقعي في حاجة مهمة جدا مش عايزاكي تقعي فيها، وهي الإحساس بالذنب. هيحاول يوصلك انك انتي مقصرة، وان انتي اتغيرتي، وانه زمان اسلوبك كان افضل، وان انتي كنتي بتعملي وبتعملي ودلوقتي ما بتعمليش، وان انتي عشان اتغيرتي هو ده السبب ان هو اتغير معاكي. فيبقى هو كده مغلطش وانتي الغلطانة. فردة الفعل الطبيعية بتاعتك لو انتي مش واعية للي بيحصل معاكي انك تبتدي تدي اكتر من الاول، وتهتمي اكتر من الاول، وتبرري لنفسك انه صح، انا فعلا ما ينفعش، انا لازم افضل ادي اللي انا بديه واعمل اللي انا بعمله عشان يفضل يهتم. لا، المفروض على الاقل في المرحلة دي، لو هو مش بيتلاعب بيكي، ان هو يحاول يعوضك عن العطاء الكتير جدا اللي انتي كنتي عمالة تديهوله، مش يقولك انتي مقصرة. ودي هتكون اول رسالة ليكي، ان انتي تفوقي وتعرفي ان الشخص ده بيستخدمك كمصدر ليه، مش اكتر. وان بمجرد ما المصدر ده يبقى فاضي ومفيش حاجة جاية منه، هيروح يشوف مصدر تاني. النصيحة الخامسة والأخيرة، وهي الثبات على موقفك، وانك تفكري نفسك انتي اصلا ليه بدأتي المسار ده. انتي واحدة متاخدة دلوقتي على انك حق مكتسب، اي حاجة بتعمليها متاخدة انها حق مكتسب، وانه هو واجب عليكي، وفي المقابل ما بتاخديش اي حاجة، ما بتاخديش ادنى حقوقك. حاسة نفسك انك مش موجودة اصلا، محدش بيعملك حساب، مش بيحاول يسعدك، وانك اخر حاجة في اولوياته. فعشان كده انتي قدامك حل من اتنين، يا تثبتي على موقفك وتكملي ويبقى نفسك طويل، ومهما حاول يستفزك او يعندك او يتجاهلك تكملي انتي في طريقك، او انك بقى تستسلمي بسرعة
وتجيبي اخرك وترجعي تاني لمعاناتك. انت اللي هتقرري انت هتعملي ايه.